الجمال يا ابطال، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كده. الفيديو ده مسجل يوم 11/7/2025، ولكن في الفيديو ده انا هختص بالبرايس اكشن بتاع يوم 9/7/2025. عنوان محاضرة النهارده ان شاء الله هتكلم عن الباور اوف 3 او السي ار تي او الاي ام دي، كلها مصطلحات مختلفه لمعنى واحد، وهو ان السعر بيفضل يجمع في منطقه، بعد كده السعر يعمل حركه فيك او حركه معاكسه للاتجاه الصحيح، ومن بعدها السعر يتحرك في الاتجاه الصحيح. ولكن الحركه اللي بتكون في الاتجاه الصحيح دي بتكون حركه قويه، حركه سريعه، حركه اسمها الديستريبيوشن. طبعا مش محتاج افكرك ان المحاضره بتاعت النهارده هي المحاضره الثالثه في سلسله ازاي تقدر تحصل على 30 نقطه يوميا. طبعا انا عارف ان انا منقطع عن السلسله دي، ولكن انا كنت مشغول جدا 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 للاسف الفتره اللي فاتت، وما كانش عندي الوقت الكافي لان انا اعمل المحاضرات دي. ولكن ان شاء الله الفتره الجايه انا هعوضكم بمحاضرات منتظمه، محاضرات قيمه، محاضرات كلها على الماركت لايف بغرض الاستفاده العامه للجميع. ومن حيث كده انا هدخل في السلايد الاولى. طيب زي ما انت شايف ده الفريم اليومي للناسداك. لو سالتك انت شايف ايه، طبعا مش محتاج اقول لك اي حاجه، انا بسالك فيها المفروض انك بتوقف الفيديو وتجاوب على الاجابه دي في دماغك، وتشوف الاجابه اللي انت جاوبتها هل هي اجابه صحيحه ولا اجابه غلط. لو رحت للسلايد الثانيه هتلاقي ان انا عندي هنا الاوردر بلوك ده على الفريم اليومي، ده الفريم اليومي، وعندي الاول تايم هاي. السعر يوم الاثنين افتتح نزل تريد. الاوردر بلوك اللي على فريم اليومي الشمعه الثانيه الثالثه، زي ما انت شايف السعر طلع بقوه باتجاه الاول تايم هاي. جميل جدا. ولو انا بتداول على الانتراداي، او انا بحاول اتداول في نطاق الديلي رينج، او انا بحاول اتداول داخل نطاق شمعة اليوم، فمن الكونسبت ده انا ما عنديش اي معلومه اقدر استفيد بيها من على فريم اليومي، وبالتالي عشان يكون عندي معلومات اكتر لازم انزل على فريمات اصغر. ولو انا هنزل على فريمات اصغر ما ينفعش الموضوع يكون ماشي بعشوائيه من حيث تحديد السيوله الصحيحه اللي المفروض ياخدها السعر اثناء الحركه. وبالتالي عشان اعتمد على مناطق السيوله الصحيحه لازم اعتمد على شيء واضح، شيء ثابت، شيء ما بيتغيرش. الشيء ده هو الجلسات. طبعا ده فريم الخمس دقائق. لو تاخد بالك هنا انا مقسم فريم الخمس دقائق، مقسمه لسيشنز عشان افهم كل سيشن عملت ايه، وابتدي احاول افهم حركه السعر الجايه هتكون ايه. وبالتالي زي ما انا علمتك ان من الساعه 8 مساء للساعه 12 صباحا بيكون عندي توقيت جلسه اسيا، ومن الساعه 2 للساعه 5 بيكون عندي توقيت جلسه لندن. طيب انا هستفاد ايه من التحديد ده؟ التحديد ده هيفهمني ايه؟ بكل بساطه هفهمك. التحديد ده انا لما بحدده لازم اعرف كويس الايجن هاي او قمه جلسه اسيا فين، وقاع جلسه اسيا فين. وبنفس الكونسبت او بنفس المبدا لازم افهم جلسه لندن القمه بتاعتها فين والقاع بتاعها فين، وهل جلسه لندن حصل فيها تلاعب ولا لا، والتلاعب اللي حصل ده هل هو تلاعب صحيح، او هل هو ده اللي انا عايز اشوفه بناء على حركه السعر، ولا ده تلاعب خطا او تلاعب فيك بالنسبه لي. جميل جدا. انا هستفاد من كل ده ايه؟ انا هستفاد من كل ده ان هو بيفهمني الحركه هتكون ماشيه ازاي. بمعنى ان زي ما انت شايف هنا السعر في اسيا ماشي في حركه كونسوليديشن. ولما اقول لك ماشي في حركه كونسوليديشن يعني السعر مش واخد اتجاه صريح. يعني ايه؟ يعني السعر ماشي يعمل قاع، قمه، قاع ياخد القاع السابق، يطلع يعمل قمه تاخد القمه السابقه، ومن بعدها السعر ابتدى يمشي في كونسوليديشن. بعد كده دي فتره البريك اللي هي بتكون من الساعه 12 للساعه 2 قبل دخول جلسه لندن. طيب ايه الشيء اللي انا عايز اشوفه في جلسه لندن؟ هبسطها لك. لو انا عندي الويكلي بايس بتاعي ايجابي، اذا من المنطلق ده المفروض الديلي بايس بتاعي كمان يكون ايجابي. جميل جدا. طيب انا دلوقتي عشان يكون التحيز بتاعي ايجابي، ايه اللي انا عايز اشوفه في حركه السعر؟ عايز اشوف السعر يعمل لي حركه فيك او حركه مخادعه يخدع بيها الريتيل تريدرز. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو انت فهمت الفكره بتاعت ان جلسه اسيا هنا جايه كونسوليديشن، شيء بديهي انك تنتظر المانيبيوليشن يحصل للاسفل. طيب ليه ما يحصلش للاعلى؟ بكل بساطه لو تفتكر انا قلت لك لو انا، والكلام ده انا شرحته في الديلي بايز، يعني الكلام ده لو انت مش فاهمه تقدر تحضر الديلي بايز وتيجي على المحاضره دي هتفهم الكلام ده بكل بساطه. في الديلي بايز قلت لك انا لو عندي الشمعه اليوميه هتكون ايجابيه، فبالتالي السعر المفروض يعمل رينج او يمشي في نطاق عرضي، والشمعه دي لو الشمعه ايجابيه اذا لازم الشمعه دي تكون لي الديل او الجزء الصغير اللي بيبقى من تحت قبل ما الشمعه بتطلع للاعلى بقوه. جميل جدا. الديل ده المفروض لو الشمعه دي هتكون شمعه يوم ايجابي، اذا الديل بتاعها هيكون للاسفل. طيب معنى كلمه ان الديل بتاعها هيكون للاسفل للشمعه الايجابيه ده معناه ان المانيبيوليشن هنا
لازم يحصل للاسفل ما يحصلش للاعلى. ليه؟ لان لو حصل للاعلى هتبقى دي حركه معاكسه للي انا عايز اشوفها، وبالتالي ببتدي افهم ان انا اليوم ده لو حركه السعر ما كانتش كلير في جلسه نيويورك انا ما عنديش اي تريد. ولكن انا عندي قمه وقاع جلسه اسيا، السعر ماشي في نطاق عرضي من بدايه الساعه 8 للساعه 12، وبعد كده لقيت السعر نزل خد قاع جلسه اسيا. جميل جدا، ده الشيء البديهي، ده الشيء الكويس اللي انا عايز اشوفه في حركه السعر. بعد ما السعر عمل لي مانيبيوليشن في جلسه لندن لقاع جلسه اسيا، ابتديت اشوف السعر يصعد بقوه للاعلى. السعر طبعا اثناء صعوده السعر خد لي قمه جلسه اسيا. دي كل المعلومات اللي كانت متوفره عندي قبل دخول جلسه نيويورك. هدخل بقى على السلايد اللي بعديها. لو تفتكر انا نزلت لك قبل كده شرح استراتيجي بتاعه السي ار تي او الباور اوف 3 او الاكيوميليشن مانيبيوليشن ديستريبيوشن، وقلت لك منها ان انا بحدد قمه شمعه الساعه 8 وقاع شمعه الساعه 8. طبعا اللاين الاسود ده هو عباره عن الساعه 8 صباحا، واللاين الاسود ده هو عباره عن الساعه 9 صباحا. ده الرينج المتوافر عندي. الرينج ده اللي متوافر عندي هنا دي اعلى قمه وده ادنى قاع. جميل جدا. اذا عندي القمه دي هي سي ار تي هاي والقاع ده هو سي ار تي لو. طبعا مش محتاج افكرك ان الساعه 8 القمه والقاع بتاعها بيتضرب يوميا بنسبه 100%. وانا بقول لك اهو ما تصدقنيش، روح ارجع للشرط بتاعك وشوف الكلام اللي انا بقول لك عليه. يوميا قمه وقاع شمعه الساعه 8 بيتضرب يوميا على المؤشرات. لكن مش معنى ان انا بقول لك يوميا يبقى انت هتلاقيه كل يوم على الناسداك، ده مش معناه ده. لا، اللي انا بقول لك عليه واللي انا اقصده هنا ان قمه وقاع شمعه الساعه 8 بيتضرب في المؤشرات يوميا. ولكن انا بقول لك اليوم اللي انت مش هتلاقيه فيه على الناسداك هتلاقيه موجود على الداو جونز، لو ما لقيتوش على الداو جونز هتلاقيه موجود على الاس بي 500. جميل جميل. انا عندي قمه وقاع شمعه الساعه 8. ركز هنا لان الكلام ده انا ما قلتوش في المحاضره وفي الشرح بتاعت الاستراتيجي. الكلام ده اللي انا هقوله دلوقتي ده انت اول مره تسمع عنه. لو تفتكر بناء برضو على الويكلي والديلي بايز والتحيز الايجابي، اذا انا هنا في الوضع ده المفروض اشوف السعر يعمل مانيبيوليشن للاسفل ولا يعمل مانيبيوليشن للاعلى. ما هو السعر لو جاب القمه هينزل يجيب القاع، لو جاب القاع هينزل يجيب القمه. ده الكلام اللي انا شرحته لك واللي انا فهمته لك وطبقت عليه لايف اكتر من مره. لكن في بعض التريكس اللي انا ما وضحتهاش وما قلتهاش. دي اول حاجه بتطلع من التريكس دي انا بوضحها في المحاضره اهو. لو انا التحيز بتاعي ايجابي لازم السعر ياخد السي ار تي لو الاول، وفي الغالب ده اللي بيحصل كل مره. ليه؟ لان الباور اوف 3 دايما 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 للشمعه الايجابيه لازم يكون بضرب سيوله قاع شمعه الساعه 8. تاني، لو انا تحيزي ايجابي لازم السعر يضرب السي ار تي لو او لازم يضرب قاع شمعه الساعه 8. والعكس صحيح لو كان انا تحيزي سلبي. لو انا تحيزي سلبي السعر لازم يضرب القمه الاول قبل ما السعر ينزل يضرب القاع. جميل جميل جدا. طيب من الكونسبت ومن الشرح اللي انا فهمته لك دلوقتي السعر هنا عامل ايه؟ هل السعر نزل ضرب القاع؟ لا، السعر طلع ضرب القمه. طيب لما السعر طلع ضرب القمه هنا انا كان تفكيري ايه وفكرت في ايه؟ ليه انا بقول لك ده؟ لان الحاجات دي مش هتلاقيها مكتوبه في كتاب، الحاجات دي مش هتلاقيها مشروحه في كورسات، الحاجات دي محدش، اسمع بقى، محدش يفهم ولا يعرف ولا يعلم عنها حاجه. الحاجات اللي بتتشرح هنا بياخدها بقيه الناس اللي بتعمل محتوى على التيك توك وبينزلوها عن عدم فهم وفاكرين ان هو كده بيقدم معلومه. بس روح وحطه وقول له اعملها قدامي لايف، انا بقولها لك اهو مش هيعرف. انا يوميا ممكن اطلع لايف، اسمع بقى، كل يوم كل يوم اطلع لايف واقول لك حركه السعر هتكون ماشيه ازاي على فريم الدقيقه، على فريم الدقيقه. فبالتالي عشان كده انا بنزل المحتوى ده وبنزل الحاجات دي لان انا عارف الحاجات دي بتكون ثوره في العلم بتاع الاسواق الماليه، ولكن ما حدش بيعرف يستخدمه. الكونسبت بتاعه موجود معايا انا بس، وانا عارف الكلام ده وعارف الماركت بيتحرك ازاي وبناء على ايه. جميل جدا. مجرد ما السعر بياخد القمه هنا كده انا فهمت وترجمت ان السعر عايز يوصل لهدف اعلى من قمه شمعه الساعه 8، ولكن في نفس الوقت السعر مش هينفي احتماليه رجوعه لقاع السي ار تي لو او قاع شمعه الساعه 8. طيب لو السعر خد لقمه شمعه الساعه 8 افهم، ده الوقت اللي تكتب فيه الكلام ده، افهم كويس ان السعر هنا بيستهدف يا اما ديلي اوبجيكتيف يا اما بيستهدف ويكلي اوبجيكتيف يا اما بيستهدف مانثلي اوبجيكتيف يا اما بيستهدف سيشن اوبجيكتيف. جميل جدا.
اذا مجرد صعود السعر بالمنظر ده وابتدى يعمل كونسوليديشن هنا على السي ار تي بدون ما يديني اي سيت اب بيعي، فهمني كده ان السعر بيستهدف يا قمه يوميه، يا قمه اسبوعيه، يا قمه شهريه، يا قمه جلسه. جميل جدا. نخش على السلايد اللي بعديها. لو تاخد بالك هنا اللاين ده الساعه 9:30، هنا اللاين ده الساعة 11. ما بين الساعة 9:30 للساعة 11 بيكون الافتتاح والانتهاء لجلسة نيويورك اللي هي بتفتح 9:30 تنتهي الساعة 11. جميل جدا. هنا بداية الافتتاح، وهنا السي ار تي هاي، وهنا السي ار تي لو. السعر مجرد ما خد السي ار تي هاي عمل كونسوليديشن هنا والسعر ابتدى يصعد للاعلى. طبعا وقتها انا كنت محدد الاول تايم هاي او القمه التاريخيه للناسداك وفاهم كويس ان السعر ما ادانيش سيت اب هنا، يبقى انا عندي احتماليه كبيره ان السعر يوصل للاول تايم هاي بناء على الصوره اللي انا سالتها لك في الاول. واول سلايد انا سالتك فيها قلت لك انت شايف ايه هنا بناء على الصوره او بناء على الديلي تايم فريم. جميل جدا. لاحظ هنا السعر مجرد ما صعد للاول تايم هاي هنا السعر هنا ابتدى يعمل كونسوليديشن، صعد، عمل حركه مخادعه، خد لي بيها الهاي السابقه وكون لي اول تايم هاي جديد، ولقيت السعر بالشمعه دي خد لي السوينج هاي السابقه والسعر نزل عمل ديسبيسمنت للاسفل. مجرد ما السعر عمل ديسبيسمنت للاسفل الشمعه السوداء اللي هي موجوده هنا، الشمعه دي طلعت اتريدت الشمعه الاخيره للاوردر بلوك او للتشينج ان ستيت اوف ديليفري، ومن بعدها السعر ابتدى يعمل رينجنج بالمنظر ده. وزي ما انت شايف السعر نزل بقوه وبزخم للاسفل استهدافا للسي ار تي لو اللي موجود هنا. جميل جدا. طبعا السلايد اللي هنا انا بوضح لك الفرق ما بين التريدنج فيو والميتا تريدر. هتسالني ليه؟ اقول لك لان في التوقيت ده انا ما كنتش موجود قدام اللابتوب، لان انا كنت وقتها مشغول جدا جدا وما عنديش وقت لان انا اسجل من اللابتوب ولا اقعد قدام اللابتوب. فالتريد دي متسجله من الميتا تريدر على التليفون لان دي كانت الوسيله الوحيده اللي انا اقدر اسجل بيها التريد دي في التوقيت ده. طبعا زي ما انت شايف الارتفاع اللي موجود هنا هو نفس الارتفاع اللي موجود هنا. هنا حصل الكونسوليديشن، مجرد ما السعر صعد للاعلى خد لي الباي سايد ليكويديتي اللي هو هنا ده، هو ده. السعر نزل بالشمعه دي وعمل لي اغلاق للانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. فين الانفرجن دي؟ اقول لك شايف الشمعه السوداء دي، الشمعه الزرقاء الثانيه، الشمعه الزرقاء الثالثه، الجاب اللي موجوده هنا هي عباره عن انفرجن فير فاليو جاب. خليني اوريها لك في السلايد اللي بعديها. الانفرجن جاب اللي موجوده هنا دي هي نفسها الانفرجن جاب اللي انا بوضحها لك دلوقتي هنا. هنا كان الانتري بوينت بتاعي من الشمعه السوداء دي. لو تاخد بالك الشمعه السوداء دي مجرد ما اغلقت علقت الليميت اوردر بتاعي عند قمه الشمعه السوداء اللي موجوده هنا. طلع السعر فعلها بالشمعه الزرقاء دي طبعا، والستوب لوس بتاعي كان فوق جسم الشمعه السوداء اللي موجوده هنا. يبقى تاني الانتري بتاعتي كانت هنا والستوب لوس بتاعي كان فوق جسم الشمعه اللي موجوده هنا. طبعا الاستهداف هنا كان اكتر من 30 نقطه. الاستهداف بتاعي هنا كان تقريبا 55 نقطه زي ما انت هتشوف، وده في حد ذاته ديفييشن او انحراف عن الموديل اللي انا كنت محدده ليكم، ولكن انا عندي التراست وعندي الثقه الكافيه ان انا اشوف السعر بيتحرك 100 و120 نقطه كل يوم بكل سهوله، والسعر يوميا بيتحرك نقاط كتيره جدا جدا جدا. لذلك لو انا حبيت الزمك بحاجه بسيطه كتارجت بسيط تقدر توصل ليه، طبعا هقول لك التزم بفكره ال 30 نقطه، لان ال 30 نقطه دي اسهل حاجه ممكن توصل لها. لكن انا بوريك ان دايما ممكن تتعدى ال 30، ممكن توصل لل 50، ممكن توصل لل 70، ممكن توصل لل 100 نقطه ايزي، سهل جدا جدا جدا. لكن لو انا بتكلم مع اخويا واخويا مش عارف يبدا منين، لذلك لازم احدد له هدف بسيط، هدف واضح يمشي وراه كل يوم، وانا واثق ان هو يوم بعد يوم هيتطور وهيبتدي يثق في الماركت اكتر. وبدل ما هيستخدم ال 30 عشان هو حابب يتطور هيخليهم 40، هيخليهم 50، هيخليهم 60. لكن الفيرست ستيب او الفيرست ستارت بتاعتك لازم تكون حاجه صغيره، حاجه ما تعملكش بريشر او ضغط على اعصابك طول ما انت موجود في الماركت. انا صح انا غلط، الماركت هيعمل، الماركت مش هيتحرك، السعر هيطلع يضرب لي ستوب. كل الحاجات دي والمشاعر دي انا متاكد ان هي عندك. والحل الابسط عشان تتخلص من الضغط والبريشر اللي موجود عليك وانت جوه الماركت انك تلتزم بهدف بسيط، هدف صغير، هدف واضح. جميل جدا. وبكده انا انتهيت من محاضره النهارده. هسيبكم دلوقتي مع التريد لايف على الماركت. طبعا زي ما انا قلت لك التريد دي متصوره من التليفون بتاعي لان انا ما كانش معايا اللابتوب وقتها فما عرفتش اصور من التريدنج فيو. بتمنى المحاضره تكون بسيطه، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده. بالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.